السلام عليكم. النهارده يا جماعه انا هتكلم معاكم عن خطأ شائع لاحظته، وان الناس بتتعامل مع الآ والآن انها بتتعامل مع الحرف نفسه، في حين ان الآ والآن بتتعامل مع صوت الحرف وليس الحرف نفسه. بمعنى for example the word European، كلمة European began with letter E، بدأ عندي اهي letter E، لكن أنا بقول European ما أقولش an European. وده ليه؟ لأن الصوت ال E هنا ي European، فأقول European. طيب ايه كمان؟ letter U بيعمل لخبطة عند ناس كتير جدا. طيب بنعمل معاه ايه؟ letter U نقول unit university، يبقى هنا لما هنطق اليو as university unit اقول في حين ان انا بقول an umbrella، يبقى انا اقول an لما انا هنطقها as وبكده يا جماعة نفهم ان الآ والآن dealing with the sound of the letter، بتتعامل مع صوت الحرف not the letter itself، مش الحرف نفسه. يا رب الفيديو عجبكم. Thank you for watching. Bye.